قبوشي ناقي شبحان السواطاس اوني دينيغ ازول مسل الخير مرحبا يسون ديما غير تدويل ثنوان تحاوشت انودالي دي تمسلايين ياكو في الصناف نودال اي مخالف نتمورت الناغ دغا الساقي تدويل انو الساقي اوطون ويس 32 اد المسلاي ديس بالدمه في قبوشين الجزائر ما كان يتسوالي ماشي حالة قبوشين الجزائر ولا تقبوشت انت فريق كان يتسوالي معرفي تقبوشت انت فريق تحلا تربح ثا بتروليت ندافخ عليه نتلاوين دغا ساكيني المسلايه في تقفوش الجزائر ندافخوا عليه غير الثلاوين تربح جي اس بي ايديو فرار استقبوش الجزائر كا تسولي مكا ثم ثيفوس اماريا الكازن ثلاوين وانا مسلاي ديال في الصناف في مزيان ديما دي دافخوا علي اما غير ولا شما غير المزيانين المسلاي ديال انت في حريش نغ ويسين الدوره ان قالوا ايمي تربح ثلاثه وسنت مرتنا ندافخوا دار تعدى غير ايوا كان اتورر احريش انتو غالين نعرف بلي انتو غالين تربح سيني سوين غاري ونزت نتربح في لا تونيزي دي تمليليث نوع دي غير تقبوش انت فريق ثوان مسلاي دي انتي في حريش نوقف الانتقاله غير يركز دافخ تقشوال حريش انتقاله دافخ تقشوال ديما غير ثلاوين الهاندبول دافخ وفوس اون تسالى دي غير مسلاي البلاطو بوساكي دي بالدماغ اون تسالى تربح نوقفو تربح دافخ او داري ديولين اسبوساكي غير وحريش امزوارو قيمه ديالنا الا ما تقاله اتزرم اشو قلان اساكي ثم دي ثاقي غير 8 اذوز كنا كغي هي ثم ثيفوس تنسترحب سين فقينا الحرمه مس سليم عاشوري سلغمين تربح ثلاثه بتروليث نتلاوين ندفخ وعلي عسلامه ومرحبا يسيك نزول في اللون يعطيكم صحه لانفيتاسيون هنا مبروك في اللون اسلم اما تقبوش الجزائر تحل مكان ثقران دور ثقير اما تقبوش انت فريق تحلم ديال تونيزي دي ثمليليث يعني يقرزن الصوطه تخدم ديال تونيزي ذي غير ثمينو تزلمت ثقيني تسميورث تقفطان كابيتان ديكيب قائده الفريق سميس ايت مهدي سعيده عسلامة ينم مرحبا يسمى وثما صح مليح ما دارنا ليميسيون بين داك العنوان سي ان اونور بور لا ريجيون كرفون ان شاء الله تمنح ان شاء الله عسلامة ينك ايمي رابط عمر نسا ذا سلوين تربحت نوقفون دابا خضر نتلاوين عسلامة ينك عمر مرحبا يسي يعطيكم الصحة بور لانفيتاسيون سي بور لا بروميير فوا ان شاء الله هذه لي دوطر انفيتاسيون وهذه لي دوطر تيتر ان شاء الله ان شاء الله مبروك في اللون دغا تقبوش تني مدولي مارو مكان مزوارو تلغوغا الوحريش امزوارو تلغوغا ثاغناوث قيمه ديدي الا ما تقالا انا مسلاي في تربحت نوقفون دابا خضر ونمسلاي في تربحت جي اس بي تربحت ثا بتروليث ايدي وفرانا كاع استقفوش الجزائر لو تقفوش انت فريق دغا كاكيغا انفذوغ مسلاي ان وساقيا نعتذر بالثنون الوساقيا سن الفروح وذفير واغي تربحت ثا بتروليث دي حلانا كا تقفوش تفريق كنت تقفوش الجزائر دغا تقفوش الجزائر حلاتي الدور ثقي اعدان زات تربحت لامبي بين فقايف من بعد مي تربح ثلاثه يحرشن غار ولاش التفاصيل لكم داكلنا رفيق تودافت من بعد سكاسي غزيفن نورار التمليليين تلاوين التربع تا بتروليث ندبخ وعلي بضون تسفغان ثيركين سنت ارتفعت من بعد مير فحنت زات المولوديات غيوانت نبجايا ثلاثة إحريشان أولاش قيوث التمليليت إيديلانس وزال مقرن الفايدة بحريش التقرع تقبوش الجزائر تمليليت يقلانا فضول الوقتيس الفايدة تربع بترول سوراري فازان قسما لم تدخل التهنثين تربع تغيوانت نبجايا لا معنى الخدمة 15 أمل زهرة بن سالم ثلاد قوذ من سنت أحرش ويسين تيبجاويين وغالن تدك الحرصان توران لمعنى ذا غان تربع بتروليتيك حسمان القرار الفايداس 25 تنقيضين 21 أحرش ويس 3 تربع تبجاويد السراح إيورار بالذات الحرص أبيتروليا أكد حوصن تولد حريش ويس 3 أكد دفرار تربع بتروليت 3 إحريشن أرولاش كدرنو غير تقبوش تفريق تقبوش من الجزائر وسقا ساقي الى عضيله كدرنو ارباح التلغو
اظن ان يعني النقص المنافسه والفرق في المنافسه اللي لعبها المجمع البترولي والمشعل بجايه، هذا الفرق اظن هو اللي سبب في كان فريمون انتونس. ربحنا 3-0 مع ليكيب تاع بجايه. On s'est vraiment donné à fond والحمد لله خرجنا au final avec une belle coupe d'Algérie. انا فرحانين بزاف. سي فري كو ما كناش في المستوى، ليكيب تاع لامبيبي ما كانش في المستوى، حنا ما كناش في المستوى، بصح هذه هي كاس الجزائر. كنت توجور شويه هيزيتاسيون مي الحمد لله ديناها. Elles ont acquis plus d'expérience que nous en 2 mois. Oui, la préparation ديالهم par rapport à nous elle est mieux. تقوش تاقي تولي مكان زاتون استوديو وي 7 اتحلى تربح تاقي تاع بتروليث مزيان تربح تاع بتروليث يقول فنها تزال 7 انت كلت بوينت ثقبوشين يعني تربح سوا زاليسي فازن ولا تربح لامبيبي اسنني ثانمي مي بضنت ولا ذنوثنتي غير ثقران تقبوش من الجزائر ولا انت دي انتي كسفتر نتنقضين دي ثلوغه يعني طفنت امكان يلهن ادنو غلا وسلغماي تربح تاع بتروليث اسنني ثانمير ذا صغمي مزيان لا معنى يخدم إقماض إفازن إقماض يلهن ذا سي سليم عاشوري أسقو ساقين ولا البروغرام البرنامج يعني يقوى غطاس ولا يعني طاس نتمزيز ليين ثاق فوشت الجزائر ثاق فوشت نتفريق مم يعني في ميولارين يعني ضحانتي من سنت جات مم إمكوان القراية مثلا الامنيه نونديجا كون ويث منا باش اتاوم تريبلي تقفوش تفريق تقفوش نتفريق تقفوش الجزائر ولا تقوم كان اقلا كون مازال يكون تقوم كان مزوارو انت الغوا امشي الزمر داك قيمه دوك واش تلقي امس سليم يعني كان ديبي السيزون يعني نتراسي لي زوبجيكتيف نبدا زيك نبدا لا فان اوت نقصر واحد سقشيشين ناس قاسية يفو لي ساكريفيس ما بغا نربح لا كوب دافريك سورتو لا كوب دافريك يلي نديرو تنوارن وطون فينال نخسر 3-2 كونتر كينيا ناس قاسية الفوا تيلي داكلانو يعني تقشيشين ساعات القرايه ساعات جانت الفاميليان سان كنيضا كيف نجا الفاميليان انا في دي ساكريفيس يعني لي زونطريمون دور صباح تمديث نتفكى العشاء دي فوا ميد 9 دي ستاج دو بريباراسيون سورتو ابري افون لا كوب دافريك نخدم بوكو دو ستاج داك الجزائر ونخدم ان ستاج بري كومبيتيتيف تونس يعني يفكد يعني النتيجه يفكد نربح لا كوب دافريك سورتو تونس نربح لا دومي فينال كونتر اون ايكيب تونس قرطاج تونس سي دي ليكيب ناسيونال يعني نربحها 3-1 ديفيسيلمون Et la finale, la finale contre Kenya, ça fait 2008, nous avons les Coupes d'Afrique, participer au championnat du monde. Donc, لكن يقارن العتابس يتفغر ثلاث الحمد لله نولي لا كوب دافريك بليس لا كوب دالجيري فوالا دغا تاكيد سواليم تاكيد بوين دي تونس ثاق فوش تنفريق ثاق فوش تنفريق نتربع افازل سي سليم اسكوسي عدل مم اسكوسي كيد حلمتي تزات نتربح نسجن كينيا مم اسكوسي عدل ديال كيف يعني تملل المكويد سن نزمرها تدني كون ديجا السنه ما ثولفم يعني السنه ورا نتميورا لينا كينيا يتساوين ديجا شحال انت كلت اسماون يعني كينيان 2008 ديجا في اسم مولوديه لعب ديس نوطون فينال يعني نخسر 3-0 ليكيب لا فور يعني يمكن شويه ليكيب ناليتي موين بعد اون بارتيسيبار من 2013 يليندي 2013 بريمي تور كينيا نربحها 3-2 لا فينال نورمالمون داكلانا وكان ماشي لاربيتراج كسنا لي بوين نورمالمون نربح 3-1 مي وايل سبور يا لي كوليس اي تو اسكا سايي نبريباري مليح منا نرند نويد تقلد اسميس مزمات عيشه تلعب فرنسا تسد تلعب ديدنا ودني راني لاني باسي في بليسي و بارتيسيبارا لا كوب دافريك اسكا الحمد لله تلا ثوغالد يعني ليكيب ثرونفورسي مليح
وكازي فاطمه الزهراء ديال Et c'est les mêmes équipes يعني c'est les mêmes joueuses les joueuses ساعات 6 سنين انت ذاك ساعات 10 سنين كاع ليكيب لا ستابيليتي يعني رجال نوت تبضم ريغما لوبجيكتيف نو لوبجيكتيف الهنا ديال سينا كن تيكل تم زوارو اريثي كيم دي ثلغوغان دونيت يعني ثلغوغان دونيت قعدن دي زويريخ دي تموت لا سويس من بعد يعني يكونوا بيه تاغونيت من بعد تقبوش تاقين تفرق تتحلم تاقي كل يجاني وكنا تروح مع لا سويس اتي كيم دي المونديال يرثي ربع يعني دي ثربع يسعنا سوير مقرن on s'attendait pas à la participation à la Coupe du Monde parce que la fédération internationale ne le voulait c'est l'Afrique la participation parce que l'année passée le Kenya خسرنا avec des scores يعني large ومن بعد la fédération internationale زرنا la finale Tunis شيعنا de l'invitation انا كيف وات participer مين participer يعني غاس نخسر لي سكور 3-0 معنا لي 7 سيتي يعني ديفيسيل وبعيد نارا ومن بعد لا فيدراسيون انترناسيونال يعني vous avez honoré l'Afrique donc c'est pas l'invitation Archian donc when you win la Coupe d'Afrique il va participer automatiquement يعني البلد الوحيد الجزائري دو كان قبت لنا يعني كثر فريق في الفيرن تفريق دي لا سويس voilà l'Algérie c'est la première fois c'est la première fois يعني تقيم مزرو تقيم l'histoire يعني une équipe féminine فولي l'Algérie participer au championnat d'Afrique ان شاء الله استعاود ميثيكل في النظام ديالتيش كون ويد غات تجربه ياكي تجربه زياده ميثو كام دي ثلغه ندونيس اسك يعني زبر ما تعاود من التجربه ياكي الامكانيات النظام دونك كان لاني بروشين يعني سيدي تدون les mêmes objectifs ça championnat coupe d'Algérie coupe d'Afrique نزرا championnat du monde le niveau il est haut mais est-ce que c'est se préparer يعني le mondial يعني mais l'année prochaine on a renforcé l'équipe avec de bonnes équipes des joueuses à se préparer pour moi نعدي à deuxième tour parce qu'il y a deuxième tour deux équipes يزمر الحالة تقاليفيت demi-finale اسم بريباري مليح ان شاء الله تنال ان كاتريام اوبجيكتيف ان شاء الله هسلم كش داس الغماي مزيان ميم دي تلغوغا نتسوال سكيمي بدات تميولا يعني بدون تلغوغا سكوا ساكي الشامبيون سيمي بدات يعني تسكارو خسر انت يا لو كانت مليليس يعني مشواري الهان بدنا نبدا شويه ديفيسيلمون باسكو لانت تحدايني لان بليسيت faut pas نسوه بلي بارتيسيبينت نساع 7 ليكيب ناسيونال بارتيسيبينت لي كاليف المونديال مي دوغال انت المونديال نساع اوكازيت بليسيت قيم 15 يوم دونك حاشا رونفورسمون بوخيمه خنتاش بن سالم اودنيس ساعتك لي بليسور يعني جينيا شويه لا بريباراسيون مازال عاد الشهر الشامبيونات دافريك هورزمون يعني ربي لينا وثلا اسمي ستاف ميديكالنا يعني نساع نشكر الستاف ميديكال حربوش فاطمه الزهراء لاكينينور يعني يخدم الخدمه يلهان تريكوبيري لي زاتليت باش هذه اللي انتبرات لو جورجي يعطيها الصحه هاث شميني ديال انت تسميونا دابا خضار تقبوش يعني تلغوغا نتمنى ان شاء الله تصاوضم في الفريق ان شاء الله هكا الا تسعوم تنيفي وكني تربح قبو كمان تربح يتسورا عند قبو يعني وفرنت كان مزورو عدان تروح حيش مزورو ادنو غلا الغربون عمر المسدايش ميديانتيش سعيده هكا غير ماشي حاله كان دي ثقاران تقبوش الجزائر ماشي كان غير تلابون اولى غير يركزن غادي ديما دي تزقان حسن تزقان حرشه سدات التربويه مقرن يعني غيتسوسن دي غير فازن مقرن يوضن غير ثقاره كتسوالي ادي تصور تربح تفرجيت لك
تربحت اللمبيبي نفقيت تربحت اللمبيبي نفقيت كصوضني وكنا اتشض ذي ثقرا انت بلي ثلاثه حريشن غير ولاش زات تربح ثقيا ثفر جيت خسران اسكوسي عدن ثاقبوش نلزاير زات تربحت انت دوكلا نص طيف غادا سميتي كان حريشه مزورو تربحت ثفر جيت 25 19 حريش ويسين 25 18 حريش ويس ثلاثه 25 21 تربحت ثفر جيت غار ثورا غا تربح ثفر جيت اكتفن امكان امزورو كسفتر نطلقين ديما يعني ولا تربحت اللمبيبي تندفير سكر يعني وسبعي دارة غف تقبوشت الجزائر دغا غادي سميتي بلي تقبوشت تمزورو تنتربح تاكيا ثفرة جيت بونتي كسكواس نزوج الاف اربعة يعني 5 تقبوشين يتحلى تربح ثفرة جيت تمزورو كسكواس نزوج الاف اربعة تسنة كسكواس نزوج الاف وتسعة تسلة كسكواس نزوج الاف 12 5 كسكواس نزوج الاف 14 تيناكيلين دير تروح سنزات نتربح نيثري نص طيف يعني يجي غافي ركازن الصنف ام قران ديما دي دافخ اوعلي ولا الصنف النظام ديما تكميلا دي دافخ اوعلي ما غير تحدينا ما غير ولاش الصنف اي مزيان انا كاع هي الصنف اي مزيان انا دنزويل غير المزيين مشطوحين يعني الصنف امشطح هذا سميتي بلي تين مزيان صوضنتي وكني غدير بيني ما قولايا ديلان هي تربحت الوداد نفقيت لوك تربحت نصدوق يتنادين امش انا تستغلب غير تربحت الوداد نفقيت دي حلنا غموض ثلاثه حليشن غير ولا شكيت سوالي من تصور يكفن تربحت الوداد نفقيت يقربحن يعني ثقبوش تاقيا يشبحن ماشي كرا فوس نص الوين تربحت انت دوكلا نطفي ديرالي تندفخ علي مس عقبه كوكا تربحت النظام الصنف اللي كادت غير فلاوين ديما دير بيني ما قولايا تربحت سيني غير فازن مقرن تربحت قمله لنا كا اللمبيبي نفقيت لوك تربحت النصيريه نفقيت ثملي لي الثوعه اسنات تربويا توزي ركني وذا الحال داير ماضي فاغس ثلاثه يحرشن غير السين لمعنى الزهر يغل تربحت كاللمبيبي نفقيت يقربحن ذي ثقره ثلاثه يحرشن غير السين حرشه مزوالو تحلثي تربحت النصيريه نفقيت 25 14 ويسين تربحت اللمبيبي نفقيت يعني ديوغال نقول 25 19 ويس 3 تربحت اللمبيبي نفقيت 25 22 ما الا ذا حريش ويس 4 يوغل تربحت الناصريه نفقيت 25 19 لا معنى احرشي تنتي فصلن احرش انقرو احرش كصوضن تربحت اللمبيبي داوي تاخبوش الجزائر يوغل تربحت اللمبيبي 15 6 يعني ترب بروك تربحت اللمبيبي نفقيت نسلم افودي قرزني تربحت الناصريه نفقيت سكوس ايدي الدون يمكن اوتش حنتارا كان ما الا غاري المزيان غار ورش ديما دي دافخ او علي ثقران تقبوش الجزائر كيكفن ثقران ندور ثقيا يعدن المزيان اغرم يديزكان دي الولايه نفقيت يعني نوثنيا يقرفزن تقبوشنا الجزائر وسكوسكي غنزات نتربحت مسلمون تزقد الولايه انتفازا تبلي لي تفاغ ثلاثه يحريشن غير يون الفايده نتربحني المزيان اغرم وكيد الصنف امشطح الصنف اللي كادي غير ورش تيكل دي اغرم زات نتربحت وفرحنا لا من بعد الخساره ديلان دي ثقه تقبوشنا الجزائر زات نتربحت انت دوكلا نبو فريق اكسلحان سيفدو الا ما تقرا تبلي لي اكني وثا لحال يعني ثلاثه يحرشن غير ولاش الفايده انت دوكلا نبو فريق يقرفدن تقبوشت الجزائر كانت سوالي مكان الفرح ذا مقران انزل داك كل صنف سليم عندنا كل صنف الصنف مقران فلاوين دغا غور كتشيني تنتي طفن الصنف مقران دي غير تربح ثمره جيت ولاد نوثني تربحت سوازه لي الساعه 3 الصنف كيا مزيين هاتاش شو الزمر دينا كتشيني في الصنف كيني ابار تربح تاع بترولي تيني انا نبداو الصدوق الواب القايث يعني الصدوق كل سيجاس ساعان ليكيبي تصوتنا كاون فينال الواب دان سيجاس عندنا دان وتنطون فينال يعني لان لي تكنيسيان يخدم الخدمه يكسر عطيهم بصحه لي كادات الولايه نفقايث كيف كل سيجاس تاوين لي كوب يعني بيبينيير نالفولي في الواشول اغرم يعني ماشي نوسعي يعني خمن لي زاني 90 تلاقي كان ديجا ليكيبايه وي هذا لي تكنيسيان لورتات الدي تي اس نسن الظاهر قالوا يعني نقرا الواحد الله يبارك يعني ستان بون تكنيسيان يخدم يعني الخدمه يلهان
ربحنا نومينيم اونكادي يعني ولا غالب مارغريس عن ايكيب العاليه يعني الخدمه سورتو خدمه سبور ايتود اغر مسعان ليكيب سبور ايتود داين نساعدن اضوتنا وانشتاي اونكادي عن ليكيب مبوفاري كذا نفو با سوات ليكيب مبوفاري كيف بدان صافي 8 سنين نخدم النواحي ساعه عن سبور ايتود يعني تعاون الخدمه لاني مويان يعني يفو لي ولايه الكل تخدم من جوجور سبور ايتود ومن بعد داوتنا ليسي سبورتيف كي خدمه يعني ليسي سبورتيف فوند لي جوار يعني دي غران جوار هنا البرج هنا لانق الخارج عندنا سيتي كام محجوبه ثانق قطر الى البرج الى حسيسان الى الى ديجا حكمي وقيله يتسونا برا دي تونس جو بونس حكمي يعني الى اسمي ساباسور لام بيبي كساي واذا كاين كلا عندنا يعني ليسي سبورتيف امين ومساعد البورد كيف يعني الفو انكوراجي الجورين سبور ايتود فوالا يعني دي انت ما نتولي دي انت سورتو غير في لاوين دابخ وعلي لولد دي فكايث دا غرباز زمادني دا غرباز مام لي جوازي دي ايغلان تربح ثغنوث ندافخ عليه زمادني اللي كثر انت كسنتك تسيدي يورا راني يبدان ولا نسنت دي فكايث يعني باش هدني الفكايث كماسي يعني تقشيشين سورتو تقشيشين تحبين الفولي 97 مثوين لايس دول في بي توي لا كوب دافريك دي كلوب دي فكايث يعني لي بارون لاني دابري لايس دبل في بي ناقلان بي بي ناقلان سي بي فاني كلت سنة خمنت الفولي سي كالك شوز يعني يمكن اذا انا تقاسين ويد لا كوب دافريك جيسبر الجير اتيلي لا ميم شوز اتيلي يعني لا فورماسيون ان شاء الله سليضه سي سليمه عاشوريه ما تختار الفولي كيف يعني ولات كي تختار لان كيفك تختار الفولي بول دابا خو علي دابا خو ظلم كل يوم انا شو نودل يحمل نتعطي لا دنوغال الغور ثورا نمسلايه في ربحت ثغنا وثربع ثغنا تنتبورتنا دوك حريش يسال قالوا دي تبلي الثاني قالوا اللي نروح يعدن الجمعه يعدن قلنا نعمر حمدي دي بولوغين الصوت ايوا كني هذا ربحنت سني سويا غالي ونزف انت ربحتين بقيت ربحت لا تونيزي يقصدلن تربحت اللي جبت كاريها ثم اللي لا بصح ثوعار يرسلت انت 4 يسوى مزورو الا دقيقه كانت مزورو الصغور ثم يولا ثقي نشيده العيفاس لكن تربحت لا تونيزي ثرد تصر دقيقه 29 اندا ثم يولا ثق ثم يورث تيهر غلان تصوض ايوا كني هاد سعدل اغمض دي دقيقه 29 كعباشي الى وكيد يسوي نو مع ذلك ديلان دي دقيقه 29 صغر ثم يورث تيهر غلان كعباشي الى ما الا دي دقيقه 43 ثلاث الغلطه داخل 18 المتر اندا ثم يورث نفق فطان تسكوان فاطمه تصوض ايوا كنا تصغزف اغمض سيسوي ويس ثلاثه يعني سيسوي ويسين يعني السين يسويا غاريون سيني سوين غير يون الفيدان تربح ثغنوث انتمورث النعكة ان شاء الله اري عدينا تسورة ثقفوش نتفرق في ديت الدون هذا اسمي في كان باللي ثقف في من اللي النار وانتو غالين ادي لي يرستا لما 8 جوان ايديت الدون تقونر بين زرت ذي تونس ميلا سينا كن تربح ثغنوث ميلا تربح في من اللي تسنتو غالين دي لا تونيزي اتسعو في قلنا في المقرن ما كنا تروح تقول اكتوبر تكيدي تقبوش انت فريق اديلين دي تمورتنا مي بيعرفوا دي جرزين تربح تغنوت تمورتنا نقيم ديما دي دافخ اودار ثيك الثقيغ دي وتربح اديولين اسكو ساكيني تولد وحريش ام زوارو تسورر دي ثم الولايه نفقايث ثقيغ تربح ان اقفو اديولين وحريش ام زوارو ويعني لا ليغ الجزائر ثرا تجميل ثقيران دور ثقير الناس تجميل تيميورين اك فرحن امي ادوغالنت غار وحريش ام زوارو اد زار روبورتاج نتا وصل كمية ودنوغال غورون
المند نوسان كارو نتلغو عن تجمع ثاغ نوث ذا خضار نتمورثنا فكان ثقفوش ثلاث سيافف نوقفو على خاطر ثلي دروحيش امزورو نتلغو من بعد ديميت الصاوضة دميكار 41 نتنقضين صوم كان امزورو وذفير سكان تارفات نتا دوكلان مواهب نجلفا وكنت خدم في مليث ثان كاروث وتسرفات نتولاس نوقفو يقرب حان ثمني ثقيان سيسوين دبون ثم يورار نبيلا تعالبا يسوين ديلان 5 دقائق كان قبل ما يكفو حريش امزورو. féliciter les Akboussiens, Fgaïs en général. تشكر على ستاف تكنيك لونترينور داكلا ناسي كرا سالويا دي زيفون تقشيشيني دن نقدر واش تاكيا والحمد لله نقرا نفرح مليح من ولا البريمير ديفيزيون ان شاء الله نكمل كاكينيا وسكواسا كميت يمكن قارن لا بروميير بلاص وسنسر حرال ميت ارتورا نسعى نافونس دو 13 بوان استاهل تقشيشينا كي خدمت يا دي ديريجون تزال في ليكيب افري دير ماشي المفاجاه يعني كني قارنا كني ثالثه كان لك كاع ان شاء الله كان اللي نجهد يمكن نمثل لا ريجون داك لان احسن تمثيل. الفرح نتولاس نترفاث نوقفو ينرنا المندنويا يمضبرن نترفاثا هكان ديوث نتمغرا وعرضا دكرا ينفقاون وكذي معاونن يسني تاكن افوذ. فيليسيتي تقشينا حذاينا يقلان شامبيون وهذا اللي نتاع ناسيونال 1 وسنتمنى على كل حال النجاح وخدمت اكثر. تمنى سنت قيمه تسكيس دي تدوني مات في كلا سيزون عندنا فين توجور الديفيزيون ناسيونال 1. نحيي الفريق اقبو اللي عنده الصعود وبارك الله فيهم كما يقول لك خدموا سيزون مليحه انا نشهد لهم كما يقول لك عندهم فرقه مليحه. لا كارياسيون دو نوتر ايكيب اون 2010 نخدم نعتب ستاف تكنيك ستاف ميديكال ستاف ادمينستراتيف لي جواز لي بارو عطيهم صحه نشكر مليح الساكن نفرح مليح سي بور لا بروميير فوا ليكيب قوى اثيليون ناسيونال 1 فريمون نفرح مليح. سي الجهنة غسن مني غفوذ إيجرزن ثلاث نتربات سيافاف نوقفو ذكو حريش أمزورو نتلغوغا. ثاف ويفي غالا كانوا يروح على كان كاغي فغر ثافات مكيت نيض كتشيني نعثب مطاس ميرابط عمر مكا ان ولا دي روبورتاج كيا نطوس لك 100 ثان مبروك في الاول تيكلت النظام يعني كسكوس زوج 1010 4 سكوس كان سقيمي في ذم دف خضر يعني تولي مد الوحريش امزوالهم كذا يمد ولي يعني سنه ايجاكي. نوتر كرياسيون سي اون 2010 صافي نخدم 4 سنين من خدمه طرافاي دو باز اللي كوماسيس لي كاتيجوري ذي مشطوحين كوماسيس لي موان 13 لا بروميير اني كوماسيس لي موان 13 لي موان 17 ابري لا دوزيام اني كوماسي نكمل الخدمه موان 13 موان 17 موان 20 لا تروازيام اني لونسي لا كاتيجوري سينيور نخدم نكلاسي سكوسي عندنا نكلاسي لا دوزيام بلاص في لا سورتي ناسيونال اسكو الحمد لله نتراسي لوبجيكتيف لاكسيسيون ديفيزيون 1 الحمد لله نريوسي لوبجيكتيفنا لا كلي لا ريوسيت سي لا ستابيليتي اما قال ستاف تكنيك يعني اذا الشيخ بوزيد تيغرين خدمي لنا 3 سنين سي امبورطون لا ستابيليتي بلوس ستاف ادمينستراتيف يعني اذا الكوميتي ديريكتور 4 سنين تنقلي كيف كاين بلوس لي جواز يعني اذا عاود نريكريتي ورا اوكين جواز يعني اذا نخدم لاكسيسيون كيس ليكيب اكبوسيان 100%. وي يعني سي عمر سقيمي تفذم اسكو سقي ثلغوغا لما تقرا ديما تحارب ما غف يمكن تقاشوش تلا معنا ثقفوش الجزائر سكو سقي دي غنتيك تفضم تخمم يغمضي لها تفضم غير وحلاش نقبل انت قرا زات انت ربحت الانتصار وهران اكزاكت الي ندي لا كاتيجوري موان 20 غران فينال فوتر فورماسيون نخسر كونتر اجيسون سي بيناتي حتى ربحت الجيسون حتى ربحت مقران كمان تقدم بيان سور وي نسى لي موان 17 يعني دي لعبت لي بلاي اوف ناسيونال مالوريزمون دا نخسر لي بيناتي كونتر افاق غليزان توجور سي ليكول الجيسون تري غليزان سي دي جو يخدمن سكوسا كيا نتراسي لوبجيكتيف ان سول اوبجيكتيف سي بيان سي لاكسيسيون ني لا كوب ني ريان
خمم كان يثلغوا غدا اللي ما روح ليش مزوار اكزاكتلي نوتر اوبجيكتيف من لعب لي لا كاتيجوري U20 لعب لي دومي فينال كونتر انتصار دوران انا دي نخصص لي بينالتي قبوا ميسيو بون ايكيب داير نثني كنا كوب تاع جيراسكو ساكي موان 20 انا وان كان رايت مهدي سعيده نزرا ما تبود كرا لي بيوتي سوين تم سويف انا ما سكوساكي توفي ضيماني مدي تربح لاكيا شنو زعما غادي نيض الحمد لله روح هذا كنا باش نلعب البالون كنا كيك من خصنا مشطوح حمله داف خضر وانا لا فامي داكلاو تكون كوراجيه انا لعبنا كل بالون كملنا خصنا مشطوح حمله الحمد لله قلينا ريسي وان شاء الله كملنا هكاك تختار الدابا خضر ماشي الدابا خو عليها سالم ولا تختار الدابا خضر ماشي الدابا خو عليها كوني يعني كي لا بروميير فوا يعني علما بلي ان ايكيب يقبو فوتبول علما بلي تلاقي في كايات يعني حاجه العاليه تونكوراجي نقصر ذي قبل ليميسيون يعني في القرايه يعني في كاس شويه لي كونساي الخدمه المخرج عبد الحفيظ بلاش يراك تموتينا يدي ناس مقارب من القصر كذب قبوات مقارب بمكان كذا القصر دونك ساعه بوكو دامي يقبوا نقرا لوحيتو يعني اذا شاسينا ان شاء الله تريوسير تليق ليكيب ناسيونال ان شاء الله سي الى قطع لي زوبجيكتيف هنا الخدمه كي ندنا قصر هذه السنه الخدمه ناس يمكن نقلبوا لي خدمه دور يعني 7 فوا بار سيمين نخدم لي بي كوتيديان تو باش هذا ضوطنت الغو نيفو الى قد دارنا تاع الخدمات طرافاي فيزيك يعني مازالت مشطوح باش تساوط على الهو نيفو ولا غاشي مدي قاروس لغمي انت ربحت دابا خو علي انت يسعى ليكسبيريونس التجربه كنت قاري الا قد تاع لا تسمح جيسبر ان شاء الله تسمح الصدي ولكن ما مسكو سيدي في الدون ان شاء الله تقيم تقول حاجه مزوره تصبوا انت راك نعم ايوا عاشوريه تفيليسيتي في لي تيتر ديك وكاكا فريمون سي لونور اني اذا جون اونترينور كوم سا يقول 3 تيتر شامبيون دالجيري كوب دالجيري كوب دافريك والله هذا الفرح من القران والعقبه الاخرى العقبه الاخرى ونديروا لها ان شاء الله باسكو نهضر شويه زقلينا هذينا اني دينا كنا نخدم 7 فوا بار سيمين كنا مالوريزمون بوفون ساعه سول تيران جوستومون باغا كنسقسي اسك تعمل الامكانيات الوسائل اللي تعاونن تخص ما عرفت ندورن هضره جوست بروفيتي على لوكازيون باسكو سي بور لا بروميير فوا قراك لا تيليفزيون بروفيتي عند الوسائل اني ذيني نخدم 7 فوا بار سيمين ساعه زهره مقرن الحمد لله ساعه انفراستركتور داك دي الجي كوني بغا تهضر جوست لا ريجيون داقبوني دين ساعه سول تيران ستاد اوبرا داقبو يتابع على دي جي اس سول تيران اني دين ساعه 3 زيكيب اني ديت لا 4 قبو غارسون جياسا اقبو تورا دي ريجيونال 1 بلوس لي زيكول دي جي اس شغل التيران وديك في ورق بلوس الكلوب نكوني نساع 3 كاتيجوري جي اس 4 لي كاتيجوري سي با فاسيل مرض لا ريبارتيسيون دي كرينو نهلك وي نسرم ان شاء الله نسرم ان شاء الله قفو غادي لي نساوي له النظام غادي لي انورار اندار في نيمان سنين يورا يعني البريزيدون دا بي سي دا قبوا غير لونسي ستاد كومينال يعني مي لونسي ستاد كومينال كوميم ريسبيرين لي زاسوسياسيون ايش ميني سعيده مولاني يعني قبل الفرحه ما كنت سوالين دابا خضر دا شو الزمر دي غتسالي مولان ولكن كمي دي سوالين ثوره الحمد لله يعني مولاني وفيق نزافيا ان شاء الله توجور كاكينيا صوبا ساول لي باروك نظن تشجعني سي سنه دور دابا خضر السبور كوم توت لي سبور نظن وسا واش لا ديفيرونس كاين قشيش وان شاء الله مام انولي ثورا غنولي الفرح امشي للفرح اللي بقايت امشي ثرا ممشي ونرن تجميل تنتراجي تصور يعني ودنو غالغور ونكا ثقيني ثورا كتشيني ثلي ضينا تحضر هذا شي زعما ضيني ضاف الشي عليا انويك حضران الحمد لله لي زانفيتا كنت نعرض وساند الحمد لله راندي لانفيتاسيون نعطيهم صحه مليح حمد الله البريزيدون لا ليغ ريجيونال دالجي مسيو بولفعات تنشكر مليح لي ممبر لا ليغ ريجيونال
مسيو كاسحي جمال بريزيدون دو لا ليغ فوتبول فيمينا نعرض كلك بريزيدون نعطيهم الصحة لي زوتوريتي لوكال ونشكر دعم الحاج لوناس حميطوش ولا بريزونس نداكلاس مسيو بنجعود عبد الوهاب مسيو بسا محمد هذا عارفه قلت سقفوش قال لي ريبريزونطون لي سبونسور ولاد جمال كصحيح سلوي لا ليغ دابا خضار يروى فاز الذي غاف دابا خضار انت لو تسرب اللي ولا تربح النظام ديولي ناس كوساكي غاث ديوت انت ربحت غونزور تمرت دي ورقلا دي توغورت دي توغورت نفيليسيتي هذا ني ديريجون توغورت ثاني دي دخل اكسيسيون لا ريجيون ليست باسكو il y a deux groupes سونتر است سونتر ويست نفيليسيتي كني ضد جمال كاسحي خدم دي زيفور انورم في الفوتبول فيمينا يروى تزلا مليح عطيه الصحه مليح نديك خمام بون طرافاي الفوتبول فيمينا تنشكر مليح كراسان ثاني يعني تقول لورغانيزاسيون هي بارابور لي زاني باسي اسعيده تبغيض ان شاء الله ما سقت ولا ماني مثال بحث غناوت اسكو سيدي تدون تولي دار وحريشه مزوارو يزمر ماي ولكن مسلمين تربح تغناوت تمرت مع عزيز شح يزمر كي ميدي جبد متاكنين كاهنه تاع سس نون تاع دد دي دقايه هكا دد ديك قبو اتن لا غارديان دو بوت وي تاع سس بن عمره حنان فوالا دانت القبو انت تولي تربح تغناوت تمرت منا تاكنين تربحني غال الامان وحريشه مزوارو نتمنى ان شاء الله سعيده يتمهدي السلام ديال يكون وي مولانا غادي تولينا تسرح ميسين ولكن هذا ورا انت ياك دال اد اختار انت نوثني جوج تسنى تختار وين يبغى الحاجه جوج تسدي يختار اد نوغال الغور وانا ثيكل تاكي ماشي اللي دابا خضار لا معنى ونكفي غير مسليد وانا دوغال الغور وانا دوغال ولا سليم 10 ساعه مسليد استرا كان هي هذه الباسكت بول دابا خاطق شوالث دومي فينال حريش مقبل انت كان دومي فينال سنه تربويا كان سيرفاس يعني نيل مزيان قسمطينا تربحت الجي اس بي اري اللي دي تقرا نتقبوش الجزائر 7 جوان ايديت دون لما انا تربحت الاولمبيك مليانه فغ دوك حريش نقبل نتقرا يعني زمره دنيني تصور يعني تفاصيل لكم دا كلنا رفيق تدفت ودنوغال غورون تقرا تقفوش من الجزائر الدباخ اتقشوالث ارير غازان اسوغاساكي اديلي ياري المزيان نقسنطينا وكتربع ثا بترولي اياكي من بعد مين ورارنت احرشن النصف التقارا تيمليلي تمنزوث ذي المزيان نقسنطينا ايديو فرارن زاد تربع في الاولمبيك المليانة ايديولين اسوغاساكي ديوث التمليلي في ظولن ماشي ذكرى سالحارس ذورار سيتا زوارا صغور تربع ثني المزيان نقسنطينا اكاد صوض اتربح ثيمليلي تاكي سواطا سيغورن سسبان نمفرجن إجانا الفراي تمليليث 4 ساعة يدي قيمان أذي ينده سوسو فغنسان تمليليث السولي الفايدة تربعتني المزيان نقسنطينا 59 54 التنقيضين تمليليث تيسناث لا داخل تمنزوث يدي لان غير تربع تا بتروليث وكتادوكلا نص ضيف عندها يتخدم تربع تا بتروليث الحرس سوايس يتسجهد 18 تيس سميورا القهام وكذم دوكاليس عند حسم الامور الفايده نسان 89 67 التنقيضين السواياكي اتعاد التقرا التقبوش تيتوفكد غير تربع تا بتروليت وكذي المزيان نقسنطينا اياكي غاسن 7 كوكور نجوان ذي الزقه نحرشه حسن ما إلا ديما دي دافغ تقشوال ثيك الثغر ثلاوين ذي ثقرا سنة تربعي ملالا السنغال فازن المقرن يولفن تبلا لنا ما سكوسي عدان دو سكوسي كي سنة تيكل ثلاث فيرتا تربحت الاولمبيك ديال الجزائر لو تربحت تا بترولي ثيك صوضن ايوا كان تربحت الاولمبيك نال الجزائر يعني سوق مود مقرن مود زاين 80 يسويا غير 50 دنسمشي سنة تربعي كيا لانت كان توسننت وسبعه نتقبوشين اما تربحت جي اس بي اما اذا ربحت الاولمبيك نال الجزائر يقف دافخ تقشوالث نروح دابا خفوس الساكيني يعني تمغرا انت كان تقبشت الجزائر دابا خفوس الهاندبول غير الثلاوين سداو 16 اسكواسن تربحت البيارك صوضني ولكن تربحت النادي ديال سوق مود 16 26 15 يعني نزمره دنيني فدو نوحليش مزوارو الا يعار اسنه تربويا على معنى تجربه تربحت البيار يعني صوضنت ايوا كني ادغل فنت تربحت كيني
نادي قديل سوق موت 29 15 تاكي تقبوش تتحلى تربح البيار ما الا غير المزيان ديما دي تاكران تقبوش تاع الجزائر نسداو 17 يسكواسن ثلاث ثمليلي ثوار غير تربح بالعباس لو تربح شحميه دي زكان دي وهران مالون تمورثنا واكيد ديربي الغرب ديربي ومالون تمورث ثمليلي 21 20 يسوي نادن سميتي حريشه مزوارو الا ديس ومحي زوار مقرن داير مع ذالن 11 اسنث تربويه على معنى تربح شحمي وهران ايغرفدن تقبوش تاكين الجزائر كان صوضد ايوا كان ادنو غال اغارين فقيون الناغد غال نزرارد غال يعني غال عاشوري سليم ذا شو يعني نزمرك اشو ذا البروغرام يعني البروغرامين كان اهل ندور نسقو سيدي تدون يعني سي سليم ممكن مازال عاد سكيساي مازال عاد ثلاثة لي ماتش يعني شامبيونا باش ناول تريبلي دونك لوبجيكتيف انتراسي هذه لين اتان نوطا ورسون سكاسيدي تدون كيف ليكيبنا ان شاء الله قيمه لي جواز قيمه لي ميم جواز لا ستابيليتي انا نرونفورسي شويه سنتنا 3 لي جواز ان شاء الله دونك كيف يونادي طمع اكثر دونك انا ناوي التريبلي ان شاء الله نطمع نكاليفيا شامبيون دي موند الشامبيون دي موند يفو دي بريباريون مليح باش هذا على ان ريزولتا يلهن ان شاء الله يكون واقلا نصوب دار تقران تقول تاقينا ان شاء الله هادو غالب مثيك النظام اي قفو مرحبا يسوني مرا ماشي حل دابا اودار ياكل صنف النوادل مرحبا يسون غير كاع حواش النوادل كون اولي يعني تقرا شو الصرامه شو تمني مس ميرابط او مع كوني كوم سكوساكي الحمد لله نصوض لوبجيكتيف نا سي بيان اكسيسيون ان شاء الله لاني بروجين كوم سي لا بروميير اني ان شاء الله نلعب المانتيا ان شاء الله سكوساكي ان شاء الله نرونفورسي ليكيب 3 جواز ان شاء الله والذي غالب لما نسقو ساعه لنا ريجيونال سقو ساكي وحنا شمس زواروني تقول كان ويس ثلاثه يعني زمان ما تخمم ولا تكون ان شاء الله تاوي نتقاش واش تنسى تاوي الجايه ان شاء الله استدنا نو 3 جواز ديكسبيريونس هكايا ان شاء الله نقول ان شاء الله يحميني سعيده شو زمر غادي ساكيرا ان شاء الله قبل نقيم برومي ديفيزيون ان شاء الله نصب ورا ونكمل اللي خديم مازال يخدم بزاف ومازال خير ان شاء الله. Je souhaite un bon courage et une bonne chance à mes copines et mes cousines qui vont passer leur bac. Inch'Allah, Thidawi. شو زعما غتسيني تحداين بيان سور جو فيليسيت مسيو عاشوري في خدمه كي ان شاء الله هذيك من كاينه ان شاء الله دولا كان شويه مالي كان معليش البروفيت تاع لوكازيون يعني يغرم ليكيب كارم الفولي نشكرها مليح مالغري وسعينا مليح لي موين ان شاء الله هذا السنه غورنا يغرم لور تاع مسيو زاهر قالوا وشكرا لي سيبورتور اللي ديبلاسينا القاعه حرشه عاون مليح ليكيب كراسانو ثنيا يدقون لا كوباكيا وشكرا ليا ساقبو لاسبيرونس سبورتيف داقبو لي موان 18 اني ديت بور لا دوزيام فوا لا كوب داجير نشكر مليح ونتمنى يقفوا ان شاء الله une équipe garçon de la division العاليه اما الضربه ما تجياسا باسكو البيبليك قفوا الميريت une équipe العاليه ان شاء الله de la division 2 يعطيكم الصحة ثالميرتا تمقران تميد قيمو تكيفنا ألما تجلس تقبوشي نجيا يشبحنا غد بومكا يوث روح سوق قفور يوث ذاكي كان ديال الجزائر سنة ثاكي ديال الجزائر تاكي تروح ديال لا تونيزيا ما تاكي ديال الجزائر تاكي تروح ذاك قفور ذي غنتيش وانت تسرع إضلي العيد نتمطوث نسرم أكو ثيمتين سنين الصحة العيد النون سنغيمة الصحة العيدين حافظ بلاشه سيقري مس صحه العيدي سيستماس خلفيس وذا شي فوزيا فوغالاس قري مس صحه العيدي وذا شي لانك استوديو وسبعه كثي مثلا عندما لانت صحه العيدي نكود وسترى ثورتنا الفيسبوك تنثورت زات نون تحاوش تنودن اسنين ثنمر ثم قرنتين فقيونا غسليم عاشوري ايت مهدي سعيده ميرابط عمر خلوي ذي غنتيش ثنمر اي عبد الحفيظ بلاش استوديو وسبعه فوغالي سعيده فوغالي فوزيا يعاوننا اطاس وذا شي قلنا استوديو وسبعه لي كاميرا مان كل يوم سيسميس شريفه يعني كل يوم عمار وبدر الدين وثاني مرتم قرانت يكون ويجا كون هذا الخير ارتي من اللي كانت تريكو ويد يعطيكم الصحه اللي عندك كان
سي لو نيميرو صحيح. 10 وندنفك 10 على 10 غير ليميسيو غيني 10 على 10 يعطيك وندنا الصحة. فانيولي يعطيك الصحة بارك الله فيك. تنميرتي تربحت المقبور تشجعنا كيا تنميرتي غيكون بيغا اسوت الدار ولا مرحبا يسون ياك ويدي يحملن تدبير نوان تحاوش نودل ميرسي تنمير يعطيك الصحة. صحيح يعطيك الصحة. صحيح.